اليوم با المهدي، اليوم الدري عصام مشى للخدمه. خوك اليوم راه مشى للخدمة وغنديروا ليه واحد ال prank، غادي يجي فيه جيعان. تخيل معايا هادشي شحال كيعطيني في السيمانه؟ كيعطيني 150 درهم في السيمانه، ما عاد ديالاش هاد 150 درهم، وفيه الجوع. غيجي غيقول لي بابا راني بغيت واحد الطاجين، وبابا بغيت الغدا وفيا الجوع. تخيل معايا اش غادي نديروا ليه؟ واحد المقلب واعر، غنديروا ليه واحد القرعة وواحد الخزيه واحد، وملي غيجي غنقول ليه كول، هو راه غيطلع ليه الدم حيت هو ديما معصب، فهمتيني؟ غيطلع ليه الدم، غيخلي داك الشيء وغيخرج، وقدر ما يجيش للدار عاوتاني واحد 4 شهور ولا 5 شهور، فهمتيني؟ غيمشي. الخوت تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، شي حاجة الهربه في الروينه. ياك ابا المهدي؟ انا غادي نمشي نشوف واش جا ولا ما جاش. انا غنمشي نشوف المهدي. ماذا؟ واخوك جاي. جاي. جاي من الخدمه، ما شتيش؟ والله الا جاي من الخدمه، شتي ولا ما شتي؟ مشتوش. وجا جا، حنا ري غنديروا ليه مقلب. عندك تقولها لي؟ لا. ما تقول لي والو. لا. حنا ري. الله، جانا الجوع صاحبي. الوالد مريحه في الدار، ما عرفتش واش غيكون موجود شي طاجين ولا لا. الله لقاو موجود شي طاجين. قريب. جيش، يلا حلي. فين؟ هاني مزيان؟ بخير، سلم، بخير. الوالد، كاين شي غدا ولا والو؟ فين المهدي؟ ما كاين لا غدا لا ما ولا والو. فين هو كاين الوالد؟ نوم. موجد شي طاجين ولا لا؟ راه جانا الجوع المهدي. وفين هو الوالد؟ فين هو؟ ما كاين لا غدا لا والو. علاش ما كاين لا غدا لا والو؟ ما موجدين والو، شنو غنبقاو بالجوع حنايا؟ الوالد. نعم. هو الوالد، هادشي فين كان الوالد؟ السلام عليكم. فين؟ بخير؟ كي داير ولدي؟ السلام عليكم. الله يرضي عليك. كي داير ولدي؟ هاني. الله يرضي عليك. مزيان. كي داير؟ بخير؟ الله يحفظك ودير الوالد. مزيان. الله الحمد لله. داير مع شي خدمة؟ الله يجيب غير، الحمد لله ودير الوالد. مزيان. كلشي مزيان الحمد لله. كيتكد المدرسة بقى؟ تقرا بس مزيان. ضروري ضروري مشيت. قريت مزيان؟ ضروري. قريت بعدين يميح مزيان. آه. غير يميح القران بعدا. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. شنو ناضي؟ والله الدنيا تقرا مزيان. راه ضروري. الله يعطيك الصحة، تغريب إيوا الصباح الوالد. بعدا بخير. ايوا الوالد موجد شي غدا ولا والو؟ راه ضاربين شماره، راه جايين من الخدمة. مرحبا، باغا تغدى؟ وباغي نتغدى. وجد الوالد. لك اولدي واحد الغدا اخر ما والله غنات. حط لينا اخويا، راه جانا جوع. مرحبا، جاك الشوع؟ راه جانا اشنو جوع. انتو بغيتي في هذا الغدا؟ راه كلشي وجدتو ليك. وجد اللي وجدتي حطوا لنا حنايا، وجد. انا غنوض نجيب لك ما تاكل، حتى يلاه جاي من المدرسة. آه. انا غنوجد لكم دابا ما تاكلوا، دابا انا غادي نوجد لكم ما تاكلوا. يلا الوالد جيب لنا الغدا، فينا الجوع. انا جاي، فيكم الجوع؟ الا قلاو الجوع ما وهي الوالد من قبيل حنا كنتسناو. انا يقول لي لا الجوع، انا غادي نحط لكم واحد المريقه اللي ما عمرك كليتي في حياتك، واحد المريقه اللي ما عمرك كليتيها في حياتك، ودا عصام غتاكلها انت وبا المهدي. اليوم جايب لكم واحد الغدا انا طيبته بيديا. حنا نشوفوا هاد الغدا كيف ندير. بسم الله، زيد توكل على الله، زيد بسم الله. دابا واش منيش دابا واش دابا منيش ولا كضحك علينا ولا شنو دابا؟ واش انت كتضحك عليا؟ كتقول لي الطاجين، واش عارف اللحم شحال داير ولا ما عرفتي شحال داير؟ كضحك علينا ولا شنو؟ كيفاش اللحم شحال داير؟ اللحم- اللحم اللي كتضرب تيجي كتمركل بينا دابا. واش اللحم راه داير 110 دراهم الشريف، الفلفله راه دايرة 260، الليمون راه داير 7 دراهم، خيزو راه داير 7 دراهم. وراه خدامين حنا كنضربوا شمالك وقدر كنجيب، واش كدير بها حنا؟ كضرب تماره؟ شحال باش كتخلص؟ كنضربوا حنا شماله. كضرب تمارة، وشحال باش كتخلص؟ شحال كتعطيني؟ راه الدورة كتجي فيها 10000، ورقة الضو كتجي فيها 10000، ديك 2 ريال ديالك اللي كتعطيني راه ما جايبه لك حتى كيلو ديال القرعة. والله اذا شي تاول ديال الخير تقول لي انا كول، الا بغيتي تاكل هذا الشيء، بغيتي تاكل كل، ما بغيتيش اخر مرات مازال تقول لي انا طيب لي شي طاجين ولا تقول لي دير شي حاجة. او طاجين طاجين طاجين، وكل الا بغيتي تاكل. يا خلي داكشي با المهدي. ما بغيتيش تاكل؟ با المهدي نوض. لا يوكلوا لكم، عطوني اتساع. نوض با المهدي نتغداو حنا. عطوني اتساع، سيروا لا يوكلوا لكم. نوض با المهدي نوض. اي هما راه عارفين كلشي تزاد، كلشي الاسعار راه تزاد، وما كيقول لي الطاجين.